المهم البنات، الله على راحة الله، واخيرا اختي جا الماريو، على سلامتي. واخيرا عرفتوا، وحق الله ملي ما كيكونش الماريو في الدار وكيكونوا الحوايج مشتين، كيكون المرض في مرض في مرض والله. المهم البنات، هذا هو الماريو اختي لوليداتي. اختي صحيح، الصح والمعقول، حيد ليا من داك الزواق، حيت انا جربت الزواق لا علاقه. باش نجيكم الصراحه، مشيت على المظهر وعجبني وبان ليا في المرايات وهكا والجاج، قلت والو هذا هو اللي غناخد. ما دوزش ليا حتى عامين، صافي الماريو تفرتك ولا حالته حاله. المهم البنات، اضطريت انني ناخذ هذا، يعني حتى لا جريتو داكشي يعني ما عندك مناش تخافي. ايوا واجي ندورو اختي الخلعه، الخلعة الكبيره. شوفوا شوفوا هاتي الحوايج كي دايرين على حال حاله. كلشي الحوايج جبتهم، كلشي عرمتهم دابا، حيت راه تقريبا دابا راه واقيلا 10 ديال الليل ولا ما عرفت، 10:30 يمكن. يعني ما جابوش ليا الماريو بكري، يلاه دابا سالاو الناس خرجوا، ما غاديش يجيني باش غادي.